لو بتفكر في شخص كتير، تعالى أقولك السبب. في 10 ألعاب نفسية بيعملهم معاك الشخص التوكسيك عشان تقعد تفكر فيه 24 ساعة. فتعالى أقولك عليهم عشان تاخد بالك منهم. رقم واحد، تناقض في التصرفات. يعني مثلا تلاقيه مركز معاك طول الوقت ومراقبك طول الوقت، ولو انتوا الاتنين في مكان واحد هتلاقيه بيبص عليك على طول، لكن اول ما تيجوا تتكلموا تلاقيه متجاهلك وبيرد عليك ببرود جدا ومش مهتم بيك. رقم اتنين، يوعدك بحاجة وما يعملهاش. يعني مثلا يقولك انا هكلمك النهاردة ضروري جدا عايزك، عشان يخليك مستني مكالمته وفي الاخر ما يتصلش، فتفضل انت تفكر ويجيلك فضول هو كان عايزني في ايه وليه ما كلمنيش. رقم 3، بيهتم بيك مدة كبيرة بشكل مبالغ فيه وبعدين يقطع اهتمام بشكل مفاجئ، فتقعد انت تفكر فيه كتير عشان اتعلقت بيه وبتقعد تفكر ايه السبب اللي خلاه يبطل اهتمام كده. رقم 4، انه يقولك صفة معينة هو بيتمنى ان هو يشوفها في الشخص اللي قدامه، عشان تفضل انت تحاول انك تعمل الصفة دي عشان ترضيه. زي مثلا انا بحب قوي ان الشخص اللي معايا ده يكون فرفوش جدا كده، فغصب عنك هتفضل بتحاول تبقى فرفوش معاه من غير ما تحس. رقم 5، ان هو يقدم لك هدية تفضل فاكره بيها طول الوقت، خاصة لو الحاجة دي انت بتستخدمها بشكل دايلي، فكل ما هتستخدمها هتفتكره كده كده. رقم 6، انه بيظهر قدامك بشكل متكرر عشان تفضل فاكره، ويفضل طول الوقت بيدخل صورة جديدة لعقلك الباطن فتفضل فاكره وما تنساهوش. رقم 7، كل شوية بيفاجئك بحاجة جديدة فبيجدد شغفك اتجاهه، فبقيت مش بتحس بملل وبقيت بتفكر يا ترى خطوته اللي جاية ايه او هيفاجئني بايه. رقم 8، بيمدح صفة فيك هو عارف ان محدش قالها لك قبل كده، زي مثلا انت ضحكتك جميلة قوي او ابتسامتك جميلة قوي. رقم 9، بيحاول يكون غامض وفي امور مش واضحة في حياته، فده بيثير الفضول عندك، خاصة لما تلاقيه بيحكي لك حاجة ودايما بيسيب جزء ناقص منها. رقم 10، بيشاركك اهتماماتك وبيخليك تحس ان هو شبهك وبيهتم بنفس الحاجات اللي انت بتهتم بيها عشان تتعلق بيه.